يوم يوم انا جايب لك خبر سار. عافية وليدي، همزين جبت لنا خبز حار. خبز حار؟ يوم يا خبز حار، انا جاي اقول لك انا تخرجت. اسم الله عليك وليدي، ليش تخربطت؟ يوم انا لا تخربطيت ولا انا مخربط، انا جاي اقول لك انا تخرجت من كلية الفنون الجميلة. وصف عليك وليدي، شلون تتحارش بجميلة؟ يبو يوم كافي كافي، عاد مو فضحتينا بين الناس. عيب عليك وليدي، وفوقها تقول ما عندي احساس. يا يوم هاي سويت يا قصة. اي ما دام جت الحصة خل نروح نجيبها. يبو يا حصة، يوم راح اقول لك اخر مرة، افتهمتي افتهمتي، ما افتهمتي يطبني طوب. وليدي ليش تكسر القلوب؟ يبو يوم وين السكينة؟ بدي اذبح نفسي. وليدي بالمطبخ. خو هاي سمعتيها زين؟ لا وليدي الصوت دا يقطع، غير اتجاهك. يمه يمه صدق كذي انا قابل دحكي بموبايل؟ يا وين بالفراش؟ شقد عيب، ايش كبرك بعد تصير؟ يا يمه راح اقتل نفسي. هالنوب على نفسك، شجاك؟ خاف ماكل دهين ونايم. يمه تسمعيني زين؟ يا حسين ابن اختك. يبو يمه انا ليش هسه عايش؟ اطلع ولا 3 بالليل بمنع التجوال بلا هوية، شو ما حد يعطف علي ويلزمني، اروح الباب الشرجي وشايل جنطه هلبة عصابة توقفني، بس حرامات ماكو زلم، اشوف ذولي بالشارع يمشون بسيارات ومعمول قدامهم قدامهم ولا عبالك خابصيني هلاو هلاو ما هلاو، تقول صايرين نسابه. يما تسمعيني؟ رايح ابدل دبه الغاز لان خلصت. روح وليدي، الله يفتحها بوجهك. هلا خو ابد دعوتك ما مستجابة. رحم الله والديك يما.